مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد على تونيزيا بيت. كالعاده ديما تساؤلاتكم توصلنا على الباج فيسبوك تونيزيا بيت، تعملوا طلع عشان يوتيوب تونيزيا بيت، تلقاو كل فيديوهاتنا وكل التفاصيل ان شاء الله نسهلوهم لكم، خاصه في الانسكريبسيون بالنسبه للناس اللي تعقد بينا جديده ولا تعملوا طلع زاد كيفاش تعملوا الكونت وتعملوا الفيريفيكاسيون بتاعو. وما تنساوش ديما نلقاوكم على اقوى سيت في تونس www.tunisiabet.net. مرحبا بالناس الكل، برشا ماتشات تنجموا تلعبوهم، برشا كوره تنجموا تلعبوها، وتلقاو زاد كيف اكثر من 4000 جو دادريس تستنى فيكم على اقوى سيت تاع باري سبورتيف في تونس تونيزيا بيت. مرحبا بالناس الكل. فترة الراحة بالنسبة للبطولات الأوروبية الكبرى، فترة أعياد الميلاد، لكن احنا كالعادة نجيبوا لكم ماتشات فيهم أحسن كوتات. ماتشاتنا اليوم اخترناهم لكم 6 ماتشات اليوم السبت 25 ديسمبر 2021، زوز ماتشات من سوبر ليج في تركيا، زوز ماتشات من دوري نجوم قطر، وزوز ماتشات من بطولة المصرية. البداية بالسوبر ليج في تركيا، اخترنا لكم ماتش جالاتا سراي أنطاليا سبور، ماتش يبدأ ماضي ساعتين. اللاس فيد جالاتا سراي 1-52، أنطاليا سبور الدوم تاعها ب65، ليكس في الماتش هذايا ب4. نذكر انه جالاتا سراي قاعد يمر بصعوبات من حيث النتائج في الاونه الاخيره في البطوله التركيه. جالاتا سراي صحيح الاسم الكبير، لكن الفريق قاعد يعاني سنه، مرتبه 12 برصيد 24 نقطه. انطاليا سبور قريب له 14 مرتبه 14 ب 22 نقطه. جالاتا سراي كان في المقابله الاخيره انهزم ضد ادانيا ديمير سبور 2-0، تعادل مع باشيك شهير 1-1، خاسر مع سيفا سبور 1-0. بالنسبه لانطاليا سبور كان تعادل مع قاسم باشا 1-1، كان خسر قدام كونيا سبور خارج الديار 1-0، وانتصر في ميدانه قدام ترابزان سبور 2-1. ترابزان سبور اللي عادي في موسم ممتاز في البطوله التركيه، على ذاك زلكم تركزوا برشا في الماتش هذا. جالاتا سراي انطاليا سبور، نذكر الاصل جالاتا سراي ب 1-52، الدول انطاليا سبور ب 65، ليكس في الماتش هذايا ب4. نمشي بكم الماتش الثاني في البطوله التركيه، ترابزان سبور اسطنبول باشيك شهير، ماتش يبدا 5 متاع العشاء. وكما قلنا ترابزان سبور يعمل في سيزون ممتازه سنه في السوبر ليج في تركيا، اللاص نتاعها ب 2-0-8، الدوم نتاعها ب 3-28، ليكس في المقابله هذيا ب 3-34. نعطيكم الترتيب فيما يخص القمه هذه، قمه تعتبر في الدوري التركي بين ترابزان سبور واسطنبول باشيك شهير. ترابزان سبور الاول متصدر ب 45 نقطه، اسطنبول باشيك شهير الثالث برصيد 32 نقطه. على ذلك قلت مقابله قمه. ترابزان سبور روح بانتصار من التاي 2-1 في الجوله الاخرى، قبلها 4 اتاي سبور 2-0، قبلها كيف فوز على دانا ديمير سبور 2-0. بالنسبه لاسطنبول باشيك شهير فوز في الجوله الاخرى ضد جيرين سبور 3-1، تعادل مع جالاتا سراي 1-1، انتصر على قاسم باشا 2-1. نذكر بالكوتا في المقابله نتاع القمه، ترابزان اللاص نتاعها 2-0-8، الدو بالنسبه لاسطنبول باشيك شهير 3-28، وليكس في الماتش هذايا ب 3-34. قمه الدوري التركي نهار السبت بطبيعه تنطلق 5 متاع العشيه بين ترابزان سبور واسطنبول باشيك شهير. نحكيو على البطوله المصريه، ماتش يبدا مساتين زاد كيف بالنسبه للبطوله المصريه. انبي في مواجهه بيراميدز، اللاص نتاع انبي ب 64، الدول بيراميدز 1-73، ليكس في الماتش هذايا ب 3-11 مقابلة انبي بيراميدز. كما قلنا ماتش يبدا ماضي ساعتين، بيراميدز الثاني في البطولة برصيد 16 نقطة، فرق نقطتين على اهلي المتصدر. انبي في المركز 11 برصيد 8 نقاط. بالنسبة للانبي في المقابلة الأخرى كان تعادل مع الجونة خارج الديار 1-1، ربح فيوتشور 2-1، تعادل مع سموحة 1-1، وخسر مع غزل المحلة 3-0. بالنسبة للبيراميدز انتصارات في الخمسة مقابلات الأخرى، عمل 4 انتصارات ومباراة تعادل. كان ربح الجيش 3-0، ربح منيامة في الكأس 1-0 في زوز مقابلات، كان ربح الشرقية للدخان 3-0، وتعادل مع المصري البورسعيدي 2-2. بيراميدز يلعب في صفوفه كما تعرفوا اللاعب التونسي فخر الدين بن يوسف، وقاعد يقدم الفريق في أداء ممتاز، يلعب زاد كيف كالعادة في صفوفه المدافع محمد علي الجويني. هذا ديما نحكيه على فريق بيراميدز المصري. اللاص الانبي 64، الدول بيراميدز 1-73، ليكس في المقابله دي ب 3-11. ماتش يبدا مساتين نتاع القايله. نمشيو بكم دوري نجوم قطر او مسلال في مواجهه التحيل، الاخويا الاسم السابق بطبيعه للفريق. اللاص لو مسلال 67، الدو ب 1-27، ليكس ب 94. كما نعرفوا مسلال يلعب في صفوفه
الدولي التونسي من عبد النور. تحيل يلعب في صفوفه بالطبيعه كان اللاعب السابق يوسف المساكني، يعتبر واحد من اقوى الفرق في البطوله القطريه. تحيل في المركز الثاني برصيد 22 نقطه، بعيد 3 نقاط على المتصدر السد. بالنسبه للمركز السادس فيه موجود اومسليل 9 نقاط في المقابلات الاخرى. اومسليل كان تعادل مع اهلي الدوحه 2-2، خسر مع الريان 2-1، خسر مع الشمال 3-2، وخسر مع الوكره 3-1 في 5 مقابلات الاخيره. خسر 3 مقابلات وتعادل في 2 مقابلات. بالنسبه للتحيل في 5 مقابلات الاخيره كان انتصر في 3، تعادل في مقابله وانهزم في مقابله ضد الوكره 4-1. كان تعادل مع السد في القمه 3-3، ربح قطر 2-1، ربح الشمال 1-0، وربح الريان 3-0. نعاود نذكر اللاصلو مسليل ب 67، ليكس في المقابله ذي ب 94، الدو بالنسبه لفريق التحيل 2-1. 27 ماتش ينطلق مساطين ودرج. نقعدوا ديما مع دوري نجوم قطر الغرافه في مواجهه العربي القطري والعرب الدوحه. دونك المقابله هذه كيف تعتبر مقابله قمه في البطوله القطريه. العربي موجود في المركز الثالث برصيد 19 نقطه، الغرافه في المركز الرابع برصيد 15 نقطه. العربي يلعب في صفوف والدولي التونسي يوسف المساكني اللي رجع للفريق بعد مونديال العرب. كما قلنا في المقابلات الاخيره الغرافه قاعد يمر بصعوبات في 4 مقابلات الاخيره، كان انتصر في 2 وانهزم في 3 مقابلات. اخر مقابلاته كان انتصر على الخور 4-1، وكان انهزم ضد السيليه 3-1 بالغياب. كان انتصر على العربي 2-1 في اخر مواجهه جمعت الزوز فرق. بالنسبه للعربي كان انهزم في 2 مقابلات، وضد الغرافه 2-1 وضد قطر 3-2. انتصر على الخور 1-0، لكن يقعد ديما فريق محترم. وتقعد هذه مقابله قمه الثالث ضد الرابع، والفرق بيناتهم 4 نقاط. دونك الغرافه اللص نتاعها ب 2-24، اللص نتاع العربي 2-50، والليكس في المقابله هذيا 3-67. ماتش يبدا 4:15 تاع العشيه. ونختموا بالبطوله المصريه، ماتش يبدا 7 متاع العشيه، الزمالك في مواجهه غزل المحله. اللص نتاع الزمالك ب1-21، الدو في المقابله هذيا ب11، ليكس في الماتش هذايا ب5 بيان سور. الزمالك قاعد يمر بفتره طيبه في البطوله المصريه وقاعد يحقق في انتصارات في المقابلات الاخيره، بعيد نقطتين على الاهلي في المركز الثالث برصيد 16 نقطه. بالنسبه لغزل المحله السادس برصيد 10 نقاط. الزمالك في الماتشات الاخرى في 5 ماتشات الاخرى عمل 3 انتصارات، ماتش تعادل ماتش هزيمه. كان فاز ضد المقاولون العرب في اخر ماتش 2-1، وربح سيراميك كليوباترا 1-0. وبالنسبه للغزل المحله في ال5 مقابلات الاخرى عمل 3 تعادلات، انهزم في مقابله انتصر في مقابله. غزل المحله كان تعادل مع بنك الوطني المصري 1-1، تعادل مع الاسماعيلي 0-0، خسر مع الاهلي 3-2، ربح الجيش تعادل مع الجيش 0-0، وربح انبي 3-0. دونك نعاود نذكر لص الزمالك ب1-21، الدو في الماتش هذا ب11، والاكس ب5، الكوتا نتاعو 5. ماتش يبدا 7 نتاع العشيه، الزمالك وغزل المحله. كانوا هذم المقابلات اللي نقترحوهم عليكم لليوم السبت 25 ديسمبر. فما برشا ماتشات اخرين تنجموا تلعبوهم، صحيح فماش كوره في البطولات الاوروبيه الكبرى، لكن فما برشا ماتشات تنجموا تلعبوا اليوم، فما برشا رياضات تنجموا تتابعوهم. وما تنساوش اكثر من 4000 جو دادريس تستنى فيكم على اقوى سيت في تونس www.tunisiabet.net. تنجموا كالعاده تخليوا تساؤلاتكم على الباج فيسبوك نتاعنا، تبعثوا لنا ميساج تونيزيابيت، والا تعملوا طلع على الشان يوتيوب تونيزيابيت. مرحبا بالناس الكل وان شاء الله مربوح.